الميزة انصح فيها الاباء والامهات، لو بتعطي جهازك اي طفل موجود، انصحك تفعلها هذه الميزة. طبعا تقدر مثلا تفتح يوتيوب بالاطفال او مثلا تطبيق تيوبي، انصحكم فيه. طبعا التطبيق هذا كل الاشياء اللي فيه مخصصة للاطفال. بعد ما تفتح له التطبيق تضغط ثلاث ضغطات على زر ال power. زي ما انتم شايفين، الوصول موجه الان، البدء خلاص. الان بحط الرقم السري اللي انا حاطه، وبكذا خلاص ما راح يقدر يطلع من البرنامج اللي هو فيه. زي ما انتم شايفين، الحين بس بيتصفح اليوتيوب، ما راح يقدر يطلع ابدا من البرنامج اللي فاتحة له. لو ابغى خلاص افك القفل عن الجهاز، ثلاث ضغطات ولازم احط الرمز اللي انا حطيته، وبكذا خلاص الان الجهاز رجع انهاء، الجهاز رجع للوضع الطبيعي. كيف تفعل الميزه؟ تروح الاعدادات، وبعدين تروح تسهيلات الاستخدام، بعدها تروح اختصار تسهيلات الاستخدام، وتروح هنا تحت الوصول الموجه. وطبعا الوصول الموجه من هنا تقدر تفعله وتحط رمز دخول، وبكذا خلاص طبعا راح يشتغل في اي برنامج.